الثقل كامل اللي كاين فوق صدرك بحال شي جبال هازاهم بين كتافك. ولكن الحل ديال هادشي ماشي هو تبقاي كابتاه ومخليها بينك وبين راسك بوحدك. هضري، خرجي داكشي كامل اللي كاين في خاطرك بلا ما تحاسبي راسك وتقولي خصني انا ديما نكون قوية، ما خصنيش نبكي، ما خصنيش نكون ضعيفة. لا، انت في الاخير كتبقاي انسان. راه حتى القوي كيطيح، ولكن الفرق اللي بينه وبين الضعيف هو كيعرف كيفاش يوقف من جديد. خدي وقتك، حسي بالمشاعر ديالك، حسي بالحزن ديالك، وبقاي كتراقبي الحزن ديالك فاش كيأثر عليك باش تعرفي كيفاش كتعاملي معاه. وهضري مع راسك وعطي راسك حلول باش تخرجي من راسك من المواقف الصعيبه ومن بهاد الاحساس بهاد المشاعر الخايبة، وعطي لقلبك فرصة باش يرتاح. راه ماشي عيب الا كنتي مرتاحة، بالعكس انتي كتستاهلي انك تكوني مرتاحة وتعيشي هانيه. فقط الشرط الوحيد اللي خصك هو ما تخليش هاد المشاعر تغلب عليك، ما تخليهاش. هضري مع نفسك وكوني انتي قوة منك، صارعيها ولكن بدون ما تاثري على نفسيتك. غتقولي لي صعيبة، غنقول لك ولكن ماشي مستحيلة. خطوة بخطوة، اليوم وغدا تلقاي راسك خرجتي من